السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في القناة ديالي ولا في la page ديالي. اليوم جبت لكم وصفة تاع دولمة تاع طرشي بالبطاطا، ان شاء الله تعجبكم. ما نطولش عليكم، نبداو directement في المقادير. اول حاجة عندي الطرشي بالالوان، وانتم ديروا الطرشي اللي يساعدكم. عندي البصل، عندي الثوم، وعندي راس فلفل حار. هنايا نقيت الطرشي وغسلته مليح. بعد ما قطر قليته هو والبطاطا، قليته شوية في المقله باش تجيني هذيك التحميره. هنا في طنجره درت كرن تاع الحار، رند، زعتره، وزدت الثوم مرحي، زدت فلفل كحل، راس الحانوت، زنجبيل والبصل. حمصتهم مليح على نار قليله كما عودتكم دائما. من بعد زدت هنا الثوم يابسة، يعني تقدروا تشروها من عند العشاب. وهنا زدت كذلك الملح. بالنسبة la farce تاعنا او la viande hachée، les épices اللي درتهم في la sauce راح نديرهم في la farce تاعي تاع la viande hachée. هنايا بعد ما كملت نعجنهم مليح هنايا حتى يدخلوا لي كامل هذوك المكونات، ونضيف عليهم الروز. انا الروز كنت déjà غليته، طيبته نص طياب، وخليت النص الاخر يكمل لي طيب مع la sauce ديالي باش ياخذ هذيك البنه. هنا بعد ما كملت عجنته كامل مليح، نبدا نفارسي الطرشي ديالي والبطاطا، نكمل نفارسيهم كامل. من بعد نحطهم في الطنجره يطيبوا. déjà انا طنجره بعد ما حمصت هذيك les épices كامل مع البصل كنت مرقتهم، وكي بدات المرقه ديالي تغلي حطيت فيها البطاطا والطرشي. سيو la farce كي تفارسيوهم ما تعمروهمش بزاف، ما ديروش الخطا اللي درتو، parce que كي تعمروهم بزاف راح كي يطيب هذاك الروز راح يتنفخ ويفيض على الحبة تاع الطرشي. هنا كيما قلت لكم بعد ما يغلي نحط هذاك الطرشي، وكان قاعد لينا شوية روز درتو في la sauce خير من نرميه، الخسارة ماشي مليحة. من بعد حطيت هادو كامل الطرشي ديالي، وزدت حطيت هذيك البطاطا في الوسط وغطيت عليهم وخليتهم يطيبوا على نار قليله. بعد ما طابولي هاي لك النتيجة كيفاش طابولي، جو قمة في البنه، خاصة كي تقليوهم شوية في الزيت يعطوا واحد البنه واحد الرائحة بزاف هايلة، وتاني كي طيبوهم ما راحش يطولوا لكم في الطياب. هنا نقول لكم في وصفه اخرى ان شاء الله شهيتكم بالجنة ان شاء الله. اللي جربت هاد الوصفة تكتب لي في les commentaires، واللي عجبتها تكتب لي في les commentaires، وسمحوا لي اللي شهيتهم، سمحوا لي خياتي. ان شاء الله تكونوا بخير، مع السلامة في الملتقى ان شاء الله مع فيديو اخر. وما تنسونيش j'aime، commentaire et partage، فضلا وليس امرا.